كم مرة تعطلت سيارتك في الطريق واستغرقت وقت طويل قبل أن تجد مركز صيانة؟ كم مرة سافرت خارج مدينتك ودخلت مطعم لتصطن بنوعية الأكل التي يقدمها؟ مع سايمو الآن صارت هذه المعاناة في خبر كان. بضغطة زر من منزلك أو من أي مكان يقدم لك سايمو أفضل الخدمات، كل ما يمكن أن تحتاجه من مطاعم، صالونات تجميل، مستشفيات وصيدليات، مراكز تسوق، وكالات سفر، والكثير الكثير. إذا كنت في أبوظبي، دبي، الشارجة، عجمان، راس الخيمة، الفجيرة أو أم القوين أو أي مكان بالإمارات، ما عليك سوى أن تحدد مدينتك وستظهر لك قائمة بالمراكز الأقرب إليك، معلومات اتصالهم، أنواع خدماتهم، وآراء عملائهم بها. ماذا تنتظر؟ حمل تطبيق سايمو الآن واحصل على خدمتك من أقرب مكان وبكل اطمئنان، أو زوروا موقعنا على www.gosaimo.com.